السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم خياتي، نرحب بكم، نرحب كامل خياتنا، نقول لكم نورتوا القناة وأهلا وسهلا بكم. واللي ماهيش abonnée نقول لك ما تنساش ديري abonner وتفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد ان شاء الله، وديري like وديري partage مع خياتك وحباباتك، وما تنساش ال commentaire الطيب اللي تشجعيني به دائما، ونبقى معكم في القناة. كما كنتوا تشوفوا اليوم جبت لكم la crème au beurre. وقبل ما نبداو la crème au beurre نصلوا ونسلموا كامل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، صلوا عليه خياتي. ونقول لكم هاد la crème au beurre هاكو تشوفوا بعينيكم تهبل تهبل تهبل، ما طيحش، وجبتها لكم بطريقة سهلة ما فيها لا بيض لا حتى حاجة، بطريقة بسيطة جدا، والبنه تاعها ما نحكي لكمش. وانا هاد la crème au beurre يعني معتمدتها من سنين، ندير بها يعني كلش، ندير بها نحشي بها السابلي كما اليوم تشوفوا درت بها حلويات العيد في الفيديو اللي فات كنت وريت لكم، واليوم حبيت نديرها لكم وحدها. على بالي كاين بزاف اخوات كاين بالك مازال ما فيناوش الحلوة تاعهم، ما دارولهاش la crème au beurre، ما دارولهاش الشوكولا. قلت يعني نحط لكم هذا الفيديو تستفادوا منه، و même temps انا نستعملها يعني في الحلويات التقليدية كيما les fruits، نديروها في الحشو اللي نطمو به المسكوتشو ولا البسكوي، تجينا بزاف بنينه، ونديروها في la pâtisserie، نديروها حاصل وين تكون la crème au beurre تقدروا تستعملوها وتعوضوها ب la chantilly، ما فيهاش يعني شانتيي، ما فيهاش بيض، هايلة. راكم تشوفوا هنا عندي 750 غرام تاع sucre glace، نديروها ب sucre glace، نقدروا نديروها بالطليه كي تطلي الحلوة وتشيط لك تقدري تكيلي 350. انا حندير نص paquet، نعطيكم كيل صغير، عندي نص paquet تاع sucre glace، عندي نص كاس تاع الزيت ونص كاس تاع الماء ونص paquet تاع هذه Opaline. يعني Opaline تجيكم ما شاء الله ولا الفلوريال، ما ديروهاش بتاع العلب لانها تجي سايله. Opaline هذيك فيها 500 غرام، يعني حندير 250. وعندي العطر اللي تحبوه، وانا نفضل دائما عطر الكراميل لانه عنده ذوق ما شاء الله. العطر الكراميل اللي نشروه يعني بالميزان عند مول الحلوة، يعمرنا هذيك القرعة ب10,000. كما كنتوا تشوفوا هنايا هذه ال Opaline اديت منها غير نص باش نوري لكم، ويعني طحت فيها البركة ودرت بها وشاطت لي، وان شاء الله يعني نزيد ندير بها حاجات واحدة اخرين. كما كنتوا تشوفوا هنايا شديت نص paquet باش تشفاو على المقادير، نص paquet Opaline، نص paquet sucre glace، ونص كاس تاع الزيت، ونص كاس تاع الماء. فيها 4 مكونات فقط يعني باش تشفاو عليهم. وفيها العطر، ضروري نديروا لها العطر تاع الكراميل، ولا ما حبيتيش ديري العطر تقدري ما ديريش، لانه هاد المارغرين تجي معطره وتجي بنينه. راكو تشوفوا درت هذيك 250 غرام تاع الزبدة و 350 غرام تاع السكر. السكر يكون يعني كتر من الزبدة، هي ماشي حتجيكم حلوة بزاف. تحبوا ديروهم قد قد كيما حبيتو، انا نحب ندير دائما سكر glacé كتر. ودرت لها نص كاس تاع الماء وراني نخلط. تقدروا ديروهم كامل على خطره، ديروهم في ال pétrin ولا تضربوهم ال batteur، هي تجي سهلة. surtout هاد ال Opaline طرية ماشي صعيبة في الخدمة تاعها. تقدروا كيما قلت لكم ديروها بالفلوريال تاع ال paquet هذيك ثاني، تعني surtout في الصيف راح تشد لكم la forme، ماهيش راح تحبط لكم كيما نديرو تاع العلب تاع ماني ولا تاع كاش مارغارين هكذا تاع العلبة ولا لابيل، ولا راح تحبط تسيل. هذه يعني توالم surtout في الصيف. هاكو تشوفوا بعد ما خلطتها يعني تخليطه غير خفيفة، لانها هذيك ال margarine Opaline هايلة، ماشي publicité. انا نحب دائما ننفعكم بالحاجة اللي انا ننجح فيها باش تنجحوا نتوما تانيت. وعلى بالي كاين بزاف لهم يبخلوا عليا يشوفوا الوصفات، ما كا commentaire، ما كا like، ما كا partage، ما كا حتى حاجة في هذا رمضان يعني، ولا غير زعفتوني بالبزاف. نمد لكم يعني كل حاجة من قلبي، المقادير، التفاصيل، يعني باش تنجحي اول مرة يعني تجي ديري الوصفة تاعي راح تنجحي، surtout المبتدئات ماكش حتعاودي تقعدي ديري وتعاودي. انا نشوفوا بزاف اخواتي يمدوا الوصفات بصح يعني والله غير الاسرار والله ما تشوفيهم، يعني تعطيك الوصفة نهار كي تبداي تخدمي تحصلي كيفاش تبداي تحوسي في الفيديو هذا المقطع ولا هذه ما كاش، يعني ما يمدوش كلش. انا نمد لكم بنيتي وان شاء الله ربي هو اللي يجازيني باذن الله. كما كنتوا تشوفوا بعد ما كملت كامل راني ندير لها في الكراميل، درت لها هذاك العطر الكراميل يجي هكذا كيتباع في هادوك القارورات. نقول لكم هو يعني الريحة تاعو يعني ضعيفة بزاف، ما كاش موش مركز كيما اللي يشروه عند هذاك اللي يبيع الدوزان الحلوة، هذاك يعمرنا القرعة، هذاك العطر الكراميل تاعو بزاف top. راكم تشوفوا انا درت من هذاك يعني ما طانيش ال goût كامل، راني عاود درت زوج قطرات من هذا. هذا اللي شريتو شريت بالميزان، يعني هو يعمر لكم القرعة ب10,000. جات فيها واحد الذوق يعني ما شاء الله. راكم تشوفوا دوك انا حنقسمها على زوج باش نقول لكم تقدروا ديروا بها، تقدروا يعني حتى ديروا لها ال goût تاع ال fraise ولا ديروا لها goût تاع الشوكولا. انا درت لها الكاكاو، يعني هذه اقتصادية. ما فيهاش يعني هذاك toffee caramel ولا يعني هذاك شوية يجي غالي. انا درت لها غير هذاك عطر الكراميل ويعني عطاها النتيجة ما شاء الله وتجي شاده روحها. وهنا كنت تشوفوا فيا درت لها الكاكاو، يعني c'est pas la peine نديروا لها ال chocolat à tartiner، راح تجيكم سايله و même temps يعني ما تكونش اقتصادية، هذه بنينه. انتم خيروا غير الكاكاو اللي شباب كيما قلت لكم الفيديو اللي فات. انا شريت هذه الماركة نقول لكم كانك راكي ديري في الشوكولا هذيك النوعية الجيدة. ان شاء الله برك نجيب لكم الاسم تاع الكاكاو هذا، لانه هو قال لنا البائع واسمه، وانا والله غير نسيت ما شفيتش، لا قال لي المرجان ولا قال لي واش يقولوا له بيمو ولا نسيت، يعني نسيت الماركة. نجيب لكم ان شاء الله الماركة هذه اللي درت بها لانها عجبتني بزاف، موالفه نشري ونرميه tellement يجي حرش ويجي قديم وما يجيش فيه بنه. هذا نوعية جيدة. وكانت انا عطاني la marque تاع la chantilly تاني، قال لي يعني تاني انواع جيدة. ان شاء الله نعاود كامل ونقول لكم عليهم ونجيب لكم vidéo spéciale على هاد المكونات اللي راني نستعملهم. راكم تشوفوا تاع الكاكاو كيفاش تجي تبري وتجي واقفة. انا درت هذاك الكاكاو البني، ديروا حوالي زوج مغارف ولا تاع العشاء باش تجيكم يعني la couleur شابه. تحبوا تفونسيوها زيدوا فونسيوها كيما تحبوا، يعني نتوما تتحكموا في الكاكاو. جات بنينه بنينه بنينه، قد ما نقول لكم بنينه وخفيفة ما تقهمش. يعني قد ما نقول لكم وقد ما نشكركم فيها قليل. انا هاد الوصفة تاعي معتمدة وانا عطيتها كما قلت لكم الفيديو اللي فات شحال من وحده. شوفوا هذه ال blanc هذه اللي درت لها عطر الكراميل تاني جات تهبل كما قلت لكم. تقدروا ديروا لها تحبوا ديروها rose ولا يعني من الاحسن نديروا غير هاد الالوان خير. وهذه تحشو بها كما قلت لكم ال pâtisserie، les sablés تاعكم هادوما تاع البريستيج، تقدروا ديروا بها حتى الحشو تاع الحلويات تاعنا الجزائرية ال traditionnelle تاع les fruits، نديرو بها داك الحشو تاع المسكوتشو اللي نطموه ب la crème au beurre. انا قلت لكم تجي بزاف بنينه، les fruits تاعكم يجوا يهبلوا. هاي ليك شوفوا شحال واقفة، تقعد واقفة ما تحبطش. Même يعني لا شتيها انطلقت لك غير شوية تعاودي ترجعيها même pas دقيقة في الثلاجة تعاود تجمد لكم وتشد لكم la forme، وراكو شفتوها في الفيديو اللي فات. ماشي كيما la chantilly، la chantilly تحبط لنا وتنطلق يعني تولي سايله، هذه تعاودي ترجعيها للثلاجه تعاود تقعد هكذا واقفة. وهنايا راني حشيت بها الصابلي تاعي اللي درته لكم في الفيديو اللي فات، حلويات العيد. للاسف يعني ما طلعش كما قلت لكم، راكم تبخلوا عليا بالمشاهدة بال partage بال like بكلش. انا jamais بخلت عليكم ومانيش راح نبخل عليكم، ان شاء الله ربي هو اللي يجازينا من عنده هذا كامل في ميزان الحسنات ان شاء الله. وهنا هاي كاكو تشوفوا تقعد واقفة وتقعد شاده روحها والبنه بزاف بنينه. يعني درت هكذايا خالفت يعني تاع الشوكولا درت لهم ال blanc، وتاع هذوك ال vanille درت لهم ال choco، وانتم ديروا كما حبيتوا هكذا باش يعني تماريو الالوان والاذواق. وهنايا بعد ما كملت كامل كلاصيتهم، هذا الفيديو اللي فات اللي شفتوه واللي ما شافوش، النسبة الكبيرة اللي ما شافتوش نقول لكم راكم راطيتو هذوك الوصفات. وراني دايرة بزاف وصفات يعني ما قدرتش نحطهم لكم لانه على بالي ما حاش تكون المشاهدة. ان شاء الله كي يكتب ربي ويكون عندي الوقت ان شاء الله نحطهم لكم باش يعني الاخوات العزاز على قلبي الوفيات تاوعي وهما يستفادوا منه. اما هذوك اللي يجوا يشوفوا كما يقولوا يسرقوا غير الوصفة ويروحوا ما يخلوش كامل الاثر تاعهم، نقول لهم يعني والله ما تستاهلوا كامل تدوا الوصفات تاوعي. للاسف الشديد يعني ما نقدروش نتحكموا في المتتبعات تاوعنا. لو كان جات بيدينا نخلو غير نحبوهم ويحبونا. هذا ما كان، هذا هو la vidéo تاع نهار اليوم، وهذا هو كنت شاركت معكم كامل هاد الوصفات. وكاين بزاف وصفات تقليدية جزائرية اللي تروحوا تتعلموا بالدراهم، والله ما تعطوكم الوصفة ولا تتعلموا الاسرار. بزاف كاين اخوات راهم يروحوا يتعلموا وما يدوا والو، يعني يخسروا غير الملايين ويجوا ما يدوا والو، راهم يحطوا لي les commentaires ويقولوا لي رانا واش صبنا عندك ما صبناهش، وين رحنا تعلمنا بالدراهم. انا ندير في وجه الله ان شاء الله ربي هو يجازيني ان شاء الله الاجر والصحة والعافية. هذا واش نسحق. نقول لكم تبعوني الفيديوهات الجاية، وما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير وبسلامه.